السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. غنكمل معكم ان شاء الله داكشي اللي بديت داك النهار معكم في الفيديو اللي فات. لحقاش ما بغيتش تجي لا فيديو طويله، حبست في ديال الدراري الصغار. دابا غنكملوا ان شاء الله تاع الحوايج تاع لي زادولت. المهم باش ما نتعطلش غادي نزرب شويه حيت ما عنديش الوقت بزاف. فوالا غنبدا معكم بهاد لي بونطالون. غنحاول ندور الكاميرا باش يبان كل شيء. فوالا المهم بعدت شويه باش يبان لكم مزيان. هانتوما هذا طاي 40 بوغ فام في الكري، وفيه هاد الصمطه هادي بالجلد طاي 40. المهم ماج اللور ديالو ها هو، والتحت ديالو هانتوما ما عريضش، يعني جا شويه سليم، ماشي سليم بزاف ماشي ضوا. المهم فوالا هانتوما كيف ما كتشوفوه كاين هاد البونطالون حتى هو ديال فهاد لا ماتيير هادي بحال بغيون بحال الجلد كيبان زويون. هذا طاي 42 42 وي. هانتوما كي داير هذا اللور ديالو والتحت ديالو. هذا ماشي سليم، هذا جاي دغوا. المهم طاي 42 وفي صاله دغوا زويون هذا. ابخي كاين هذا طاي 34 واقيلا، طاي اس برشكا. هذا برشكا هانتوما فيه هاد جوج جيوبه هنا. نشوف واش فيهم نيت جيب ولا غير نو ما فيش جيب، غير ديكور، غير دايرين غير هاد سنيسلات ديكور وصافي. طاي اس فوالا فيه سنيسله هنايا في الجناب في التحت الاستيك. هانتوما باش كيعجبوني انا هادو كيكونوا الاستيك زوينين مرتاحين في اللبسه. فوالا هذا طاي اس مكتوبه فيه 26 يعني 36 طاي اس. كاين هذا حتى هو، هذا حتى هو غيكون باغاي، غيكون طاي صغيره 34 36. ما عرفتش الا ما كازا هنا حيت محيدين ليه التيكي. هو معايا هنايا. فوالا هانتوما. وكاين هذا السريويل حتى هو، هذا سخون واخا هكا ولكن سخون، لا ماتيير ديالو زويونه سخون. حتى هذا طاي صغيره طاي اس. المهم 34 36. هانتوما التحت ديالو. كاينه هاد البتيت فيست زوينه هذه فنيونه، هذه حتى هي طاي صغيره. هانتوما كي دايره. نقول اش هادي، شوف ريحانه فيها هنايا لي بوطون على هذا الشكل. فوالا طاي هذه كامايو. هانتوما كامايو المهم طاي صغيره تجي اللي كيلبسوا طاي اس. حتى بنيه هكا عندها 14 هكا رجع. كاينه هذه طويله تلبس مع شي كولون زوينه، هذه بحال الكسيوه هذه. هانتوما كنبعد باش تشوفوا الطول ديالها. المهم فيها هنايا فيرميتور هنا من اللور، الكول ديالها اوفيسيي. وفيها هاد اللعيبه هاد السميطه هذه كتحزم. هانتوما حزموها كيف بغيتو. فوالا هذه طاي غتكون 38 طاي. المهم غتكون طاي 38 40 بتيت 40. ميم 36 تقدر، لا 36 تجيها شويه واسعه، 38 تجي مزيانه، 38 40 تجي مزيانه. كاين هذا طاي حتى هو صغيره. هذا تعميم
بلاتي نوريكم. فوالا كاين هذا تا هو زويون. شوف نقرب باش تشوفوا لي ديتاي تاعو. فيه هاد لي زيستراس هنايا وفيه هاد الحجيرات زويونين كيبريو. فيه هادي تا هي زوينه طاي 40. فوالا المهم اللي عجبتها شي حاجه كيف درت في الفيديو الاخرى دخلوا وريوني لا فوتو دير كابتور ديكرون ووريوها لي وداك الساعه نقول لكم لي بخي. هذا 10 ولكن اوركسترا. هذا 10. هذا ديال بنيه عندها 10 زويون. هذا تلبسو حتى 12 تلبسو. المهم كتبين فيه 10. فيه هنايا في الجناب فيه هاد لي فيرميتور واللور ديالو طويل شويه على القدام. المهم قبيه زويونه ديال بنوته عندها 10 سخون اللور ديالو. المهم اللون ديالو كاكي وكاتبين فيه مكتوبه فيه هاد الكتابه بالنوار. كاين هذا طاي اس ام. طاي اس ام تقريبا. هذا طاي 40 نو اكس. هذا كيابي طاي اكس اس ولكن تلبسو حتى الام. غير واحد دابا هو تيتلبس واسع داكشي علاش بحال هذا اللي لابسه انايا. المهم هذا كاتبين فيه اكس اس تلبسو حتى موات الاس غتلبسو. هذه صغيره هذه شحال 10 هذه 10 قبيه. هانتوما فيها الغوج من الداخل. فوالا هانتوما نحلها شويه باش تبان لكم مزيان. فوالا 10. هادو اللي كيتلبسوا من التحت طاي اس طاي ال. هذا ارمونتيري. هانتوما ارمونتيري. فوالا هذا طاي ال كتلبسوه لتحت مع فيست ولا مونطو جين. هادو زوينين براتيك على حساب البنات اللي كيكونوا خدامين كيكونوا زويونين. كاين هذا نقدر ناخذو انا طاي ال. ما عنديش هاد لا كولور. هذا خديته انا. هذا ناخذه ما عنديش هاد لا كولور. الوغ كاينه هذه زارا كسيوه زويونه سخونه زويونه تلبسوها مع كولون وبوط هكا طويل ولا شي حاجه. طاي اس طاي و اس. ها نتوما كي دايره زويونه. فيها السلسله اللور باش داك الساعه تحلوها عاد تلبسوها باش كتجي سانتري زويونه هذه. المهم هذه زارا طاي اس. هذه طاي ام قبيه طاي ام. سخونه هذه البرد سخونه زويونه سخونه. هذه اللور ديالها طول من القدام. هذا جيلي محلول. هذا شوف اش من طاي. المهم هذا الطاي تقريبا ال غتكون ام ال. ما كاتبينش فيه مي غيكون طاي ام ال. قلبتو فيه في الجناب فيه هاد الكوير هكا من الجناب. هذا زويونين كيتلبسوا من الفوق كيجيو زويونين. كاين هذا حتى هو. هذا اللي تيتلبسوا من التحت. هذا طاي صغيره طاي اس كامايو. هذا المهم كاملين كيف قلت لكم كلهم كامايو زارا برومود كاع فهمتوا داكشي زويون. هذا نوار طاي قلت لكم صغيره طاي اس. هذا حتى هو طاي ام ال. حتى هو كيتلبس من هكا تحت اون فيست ولا مونطو مع الجين يجي زوين ديري. ابخي كاين هذا
هذا غناخذ حتى هو، ما عنديش البلو صغار عليا، عندي واحد اللي تيجي من فرنسا. هذا زارا، هذا تا هو تيتلبس من تحت زارا. طاي ديالو طاي تاعو اس. داكشي قلت لكم عندي الاكثريه طاي ام ال اس ام ال. هذا تا هو ام، حيت شي وحدين بغاو لي طاي كبار حتى ان شاء الله من بعد عاود ناخذهم. هذا فن، هذا زويون. هذا هاك كيكونوا مريحين، هادو بحال هذا اللي لابسه زويون. هذا طاي ام. هانتوما نقرب لكم باش تشوفوه. فيه هاد شنو هذا، ليوبار ولا شنو؟ فيه حجيرات، شوفوا الحجيرات اللي فيه حجيرات في العوينات وفي النيف وهنا في الفم كوا. بنتي قالت لي سي ان تيغر، والله ما عرفت واش تيغر ولا ليوبار ولا، المهم سي لو تيغر صافي. قالت لكم ان تيغر. فوالا زويون. هذا طاي ام زوين، فن عجبني انا. هذا تا هو اش ام. هذا اش ام تا هو زوين. هذا فنيون. هذا مع الجين يجي واعر، فيه سنيسنا سنيسنا فيه سنيسنا سنيسنا اللور. وهذا جنة شنو هو تا هو ان تيغر ولا ليوبار؟ لو تيغر. هانتوما ما كنفرقش بيناتهم انا، واش تيغر ولا ليوبار ولا، المهم شي حيوان مفترس. هانتوما شتو زويون. هذا طاي قلت لكم طاي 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 اس، اكثريه اس ام ال اس، ولكن تلبسوا حتى الام، حتى ام تلبسوا. وكاين هذا تا هو سخون. هذا طاي اس ام، بين اس ام اكس اس، ولكن واسع حيت هادو تيتلبسوا زعما واسعين، داكشي علاش مكتوبه فيه اكس اس، ولكن راه واسع. هذا تا هو زويون. هذا غتكون تا هو طاي اس ام وي مكتوبه. فيه كيحيدوا لهم التيكي بعد ما تفن. هذا شوفوا كي داير. هاد لامواتي اللي هنايا اللي فونسي كامله حجيرات، حتى اللور ديالو زوين. هذا فنيون واعر. هذا زوين. كاينه هاد لاغيس هادي حتى هي زوينه، طاي صغيره طاي اس ام زوينه. هادي فنيونه. هانتوما شتو ماشي قدك ماما، هذه كبيره عليك. فوالا نو كبيره هذه. هادي طاي 38 40. المهم كاتبين فيها اس 38 40. هانتوما زوينه هادي. زاغه وقيله نو اسمارة، ما عرفتش اسمارة. المهم حتى هي باينه شي حاجه زوينه. ما عرفتش انايا، ما عمري خديت منها شي حاجه. هاها دومي مونش، ولكن راه تلبس في هكا يكون ستيل. لا ماتيغ ديالها زوينه، دايره بحال كتبان بحال جلد. شوفوا كي دايره كتبريي. زوينه فينا. وكاين هذا سروال. هذا سروال تاع اون فام اونسانت. هذا تاع شي وحده حامله، ولا اللي كيبغيو هكا الكرش ديالهم باش تدخل ما تتبقاش باينه. زوينين هاد السريولات. وفيهم تحت، فيه تحت هذا ليلاصي تحت. شحال هذا وقيلا 38. جانا جلسي الارض جانا 36. المهم يا اما وحده اونسانت ولا شي وحده لا بغاتو هكا باش يجمع عليها كريشها. كاينه هاد لاجيب هادي. شحال هادي ديالها لا طاي اي فين هي طاي ال. يمشي جيب هادي زوينه حتى هي اللي كيبغيو. دابا راه خارجين على مود هاد لي جيب صغيورين هكا زوينه. هادي شوف كي دايره كلها بلي سوكان. شوف كي دايره واعره. انا كنقرب لكم وجهي كامل هنا.
باش نقرب هادشي كنقرب كما عرفتي هانتوما زويونه، وحتى اللوينات ديالها زوينين. فوالا هذه طاي قلت لكم شحال، قلت لكم وي جانا بلسين دان ميرسي عطاتني لاطخ جيب. هذه تا هي زويونه، تا هي كلها سكر. طاي هذه اشي ام طاي اكس اس. هانتوما طاي اكس اس فيها سنيس للور، زويونه تا هي. كاين هذا تا هو منمر، تيتلبس من التحت. هادو زوينين في سميتو في من التحت ملي تيكون البرد كيسخنوا. طاي شحال قلت لكم؟ طاي هذا 14 مكتوبه فيه 14، يعني تلبسو مولات الاس و اكس اس. هذا زوين، هذا عجبني بزاف. هذا شوف كي داير واعر، هذا زوين ونفن عرفتي وسخون. شوفوا هاد الهديبات اللي فيه، عطا واحد الديكور زويون. هابط هنايا في لي مونش راه بالدان، هو صوفا وهادو بالدان. شفتوه زوين. كاين هنا في هنايا وفي لي مونش. الطاي ديالو غتكون اس ام، ما كاتبينش فيه مي غتكون طاي اس ام ولا هكايا بنوته عندها 14 الفوق شويه. المهم كاينه هاد لا شوميز زوينه، هادي فنه، هادي كاليتي تاع الثوب ديالها واعره. خاص تمسو باش تحسوا بها، عندها واحد اللمسه زوينه. كتحسوا بالثوب زعما كاليتي واعر. كتجي فيها 14 ولكن تلبسها مولات الاس و ام حيت كبيره. شوفوا كي دايره زوينه واعره. زوينه. ضم كاينه هاد القبيه، هادي مازال واسعه شويه. هادي وقيلا ال ولا اكس ال، هادي دوبل اكس ال. ها هي حاجه واسعه شويه. المهم هادي دوبل اكس ال، حتى هي زوينه. اللي باقا جديده وقيلا ما ملبوساش حيت باقي فيها التيكي هنا. هاد اللعيبه ديال التيكي هاد حيت كون كانت غيحيدوها مع كدب. باقا جديده هادي. كاين هاد البوط هذا اللي طالع، الا بغاتو شي وحده الطاي ديالو 39 جديد. هذا باقي جديد، راه خارجين على مود. هادو كاينين حتى في زاغا، كاينين في زاغا في السامبل، مي ما عرفتش واش فيهم هكايا منمرين ولا شي حاجه ولا لا. دابا اون طوندونس هاد الموديل هكايا. فوالا هذا البوينتور تاعو 39. كاين هذا تا هو باقي جديد. هذا شي وحده الا بغات هاد الستيل كيعجبها، هاد الستيل هكا. هادو مريحين في اللبسه. هذا لبسيه بقاي بيه النهار كامل ما كتحسيش نهائيا بسميتو. هذا البوينتور تاعو كبيره 41. المهم ملي كتلبس 41 تا هو باقي جديد. هذا نو ابخي كاين هاد لي بالغين. هادو البنات اللي كيكونوا كيخدموا ولا تيقراو تيبغيو هاد لي بالغين، كيكونوا مريحين حتى هما. هذا 36. وعندي الروج، عندي روج 40. كاين هذا شحال هذا 38. هذا تا هو زويون. هذا تا هو جديد. هادو كاع جداد. عندي وحدين اخرين الا بغيتو نصورهم لكم ولا نصورهم. حيدتي من هنايا. كاينه هذه شحال هاد فيو. هذه 39 وقيله 40. هذه 40. المهم هذه قديمه ماشي جديده 40.